الله يخلف عليهم، الله يخلف عليهم. أمطار جدة الخميس، أمطار جدة. هنا صور هنا، شوف المساحات شغالة. يا ساتر، اوتوماتيك كلها اشتغلت اوتوماتيك. ها كلها اشتغلت اوتوماتيك. أبو مصعب من جدة. روح اطلع على السير، اطلعوا. والله حرام الناس فيها يا عيال، السيارة غرقت والناس فيها. واو واو، يا ساتر يا ساتر يا ساتر. الله يعوضهم.